راسي يا خنزي يا عنزي، وما تردي لي فلوسي، وما تردي لي فلوسي قسما عظما الا غتشوفي معايا الويل. غتعيشي اكفس سنة 2023 في حياتك مع صاريبول. انا غنوريك يا المسخه يا المشرشمه، كتقولي عليا صاريبول. ويلي بالقحب في الصبه، مسكينه دارت قالب وطلع معاها. ويلي يا اختي بقيتي فيا، بقيتي فيا يا المتشوهه يا الميكروبه، كلشي تيكرهك في المغرب. حقا والواد، انت عارفه لالاك صاريكول السمعة ديالها مش موسخه في الدوار الخليجي. قلتي ارا شنو ندير نوسخ لها السمعة ديالها مع المغاربة. اولا كون جيتيني في 2018 كون غتجلسي عليه انت واللي جا معاك، ولكن جيتيني في 2023 لقيتيني كنبغي شي حاجة سميتها المغاربة، وندمان على اي كلمة خطا قلتها في حق خوتي المغاربة، شاء من شاء وكره من كره. جيتيني في هذا الوقت اللي تركنت وترزنت ودرت واحد البنية وشفت حب الناس ليا المقلقه. انا راه تنمشي تنخدم les colaboraciones، تنخدمهم خارج وداخل l'Espagne، والمغاربة تيديروا بيا هاه تيديروا بيا المغاربة، ماشي بحالك انت يا المقلقه يا المسخه يا المهتوكه يا المشروكه اللي كلشي تيرمي عليك البيض. نسيتي ياماتك اللي كانوا كيلوحوا عليك البيض ومطيشه. انا بزاف عليك، انا لالاتك بنت سيدك، نعطيك الطرش ونزيدك، واقسم بالله العلي العظيم. انت يا ولد الخنزويه الرحلة ديالك سالات، والله لا دخلتي على ظهري ال AdSense، والله لا ربحتي مورايا شي درهم يا المسخ. انت يا ولد الخنزويه سالات ساعتك. ها هو السيد فضحك، قال لك كنتي بتطلعي البنات كتجيبهم من المغرب وتطلعهم على الاوطيلات. انت ساعتك سالات، ما غنتعاطاش معاك حيت انت اصلا معاطيه معاك خاوية. واخا نبغي ندير معاك ال buzz ولا نبغي ندير معاك فيلم، انت حامض، انت دابا فرشتك للمغاربة، ولكن انت يا مصي غتشوفي معايا stage الاخر. ايوا خوتي السلام عليكم، تهلاو ليا في ريوسكم. واليوم في الليل اجيو عندي ال live في الانستغرام، غادي تشوفوا عالم.